السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا فيكم. إن شاء الله تكونوا بخير والهرمونات تبعت السعادة عندكم شغالة حلو. راح نتكلم اليوم عن هرمون السعادة. هرمون السعادة هذا بيطلق على الهرمونات اللي بيفرزها المخ عندنا بيفرز هرمونات اسمها هرمونات السعادة. هرمون السعادة بيحسن الحالة المزاجية يعني تبعتنا، وبيمنع الاكتئاب. فطول ما هرمون السعادة نشيط عنا وحلو تلاقي الإنسان مزاجه حلو ومتخلص من الاكتئاب، ودايما الإنسان هيك فريش ومبسوط. وإن شاء الله يا رب دايما تكونوا مبسوطين. كيف بدنا نزيد من هرمون السعادة بشكل طبيعي من غير ما نلجأ للطبيب؟ طبعا لو الموضوع اتطور لازم نلجأ للطبيب. إذا الواحد دايما حاسس مكتئب، في حاجات كتير بتسبب الاكتئاب. طبعا هذا هرمون السعادة لو كان بيفرزه المخ بشكل طبيعي مش راح يجينا بإذن الله اكتئاب. أول حاجة الأطعمة الصحية، الخضار، الفاكهة، العصائر الطبيعية بجميع أنواعها، الخضار الورقية. نشرب القهوة. دايما واحد يقول لك زهقان قرفان، بعد ما يشرب فنجان القهوة تحسه قال يعني مزاجه رايق. نحاول إنه نحصل على قسط كافي من النوم، يعني ننام وناخد كفايتنا، ننام نوم يعني عميق. طبعا ايش بقول لك ما بينامش الليل ابو قلب خالي، اللي ما عندوش مشاكل، اللي ما بيفكرش. بس نحاول نصلي ونسبح ونستغفر ونقرا الاذكار قبل ما ننام، وان شاء الله يجينا نوم عشان كمان ربنا يكرمنا والمخ يفرز عنا هرمون السعاده. لانه لما ننام كويس المخ بيعيد الشحن عنا والله بيعيد الشحن عنا وبيعيد الضبط المخ، والحاجات هذه كلها اللي في جسمنا بيظبطها المخ. فلازم نعطي جسمنا كمية كافية من النوم. الرياضة أهم حاجة. الرياضة مش ضروري رياضة أثقال ونقعد نتعب حالنا، ممكن نمشي، بس نمشي الخطوة السريعة. يعني مش واحنا رايحين نجيب حاجة مش نمشي هيك بطيء، لا امشي بسرعة عشان جسمك يبقى فريش. نتأمل في الدنيا، نروح مشاوير، نروح هيك أماكن واسعة وفاضية بعيد عن الدوشة وبعيد عن السيارات وبعيد عن الزحمة. نروح البحر نشم هوا نظيف، نتأمل في الدنيا، في السماء، في الحاجات كلها اللي خلقها ربنا، عشان ايش؟ نبقى هاديين وأعصابنا حلوة وهادية. وإن شاء الله بإذن الله ربنا يكرمنا كلنا والمخ عنا يفرز هرمون السعادة. عصاير طبيعية زي ما قلنا، خضروات كلها مفيدة لجسمنا، نشم الهواء، نحاول على قد ما نقدر. وإن شاء الله بإذن الله الصحة والعافية للجميع. لايكاتكم، اشتراكاتكم، تعليقاتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.